السلام عليكم. النهارده بإذن الله هنعمل الباتيه الهاشش الرائع، بديل سندوتشات المدارس للولاد. طبعا احنا مكملين لسه بنعمل حاجات حلوة للولاد للمدارس. طبعا زي ما انتوا شايفين كده، يعني مش هتكلم، وما شاء الله باين قد ايه هاشش. العجينة قطنية هشة، مش عبارة عن علو وعجين جوه عجين، لا. وده هدفي في المعجنات، اي معجنات بعملها انا عايزاها تبقى هشه، ما تبقاش حاجه ملكومه كده وعاليه وخلاص ومن جوه عجين، لا. العجينه هشه، وهتشوفوها بالتفصيل واحنا في اخر الفيديو. هنقول المكونات بعد ما نصلي على افضل خير خلق الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا مج لبن من مج اللي احنا بنستخدمه في الشاي، وهحط كمان عليه 4 معالق كبار سكر، واحط كمان عليه مج ميه. المج اللبن ده كان سخن، يعني انا مسخناه عشان ادوب فيه ال4 معالق سكر اللي هو سكر التموين، وحطيت عليه مج ميه الا ربع كده. وفي الاخر هحط بقيه المج، وهنزل بكيس الخميره اللي هو عباره، اللهم صل عليك يا نبي، عن معلقه كبيره خميره، من اللي هو كيس الخميره الفوري ده، عباره عن معلقه مليانه. وهنزل بالدقيق، هنزل باتنين كده كمنبين دقيق، عباره عن هعمل عجينه خفيفه. انا كل ده بعمل هنا كده، انا بقول لكم حطيت كده مجين ميه عشان اعمل عجينه اللي هي عجينه الزلابيه الخفيفه اللي احنا بننشط بيها الجلوتين في العجينه. ومعايا بعد ما عملت العجينه وربيتها شويه كده، هنزل بنص كوبايه نص كوبايه زيت، اللي هو نص مج زيت من اللي هو المج اللي انا بستخدمه، الا معلقتين، واكيد عرفتوا المعلقتين بنحطهم امتى. وهبدا ارب العجينه كده لغايه ما اشغل فيها الجلوتين. عايزه اربها شويه لغايه ما تدي مطه معايا. ابانا وانا شغاله كده ربيتها شويه ولسه ما ادتش مطه وايدي وجعتني، ولا يهمك، كملي وحطي بقيه الدقيق اللي هو كيلو دقيق متعدد الاستخدامات احنا ناخلينه وحاطين عليه رشه ملح. وهنزل ببقيه الدقيق كده اللي هو بقيه الكيلو دي، يبقى كل مقدار الدقيق اللي انا استخدمته عشان اعمل عجينه الزلابيه اللي هي الخفيفه في البدايه دي عشان اشغل الجلوتين، وبقيه الدقيق كله مقدار الدقيق كيلو دقيق. كل مقدار الدقيق اللي معايا في الوصفه كيلو دقيق. خلاص في المرحله دي بقى هشيل السباتيلا او المعلقه اللي معايا، وهبدا اعجن العجينه المها بايديا. هبدا اعجن العجينه المها بايديا، وانا بلمها الاقيها لا محتاجه ميه. هجيب كمان كوبايه ميه. يبقى انا استخدمت الاول مج لبن، ورجعت خدت مج ميه، يبقى كده 2. وده المج التالت هاخد منه حبه ميه بحبه ميه. هنزل بالتدريجي، لازم تنزلي بالميه او اي سوائل بالتدريج عشان ما تعرفيش الدقيق بتاعك هياخد سوائل قد ايه. يعني انا مش عارفه الدقيق كميه السوائل اللي هيحتاجها قد ايه، فبنزل تدريجيا. بديل يا امان انت حطيتي كوبايه لبن ليه؟ عشان بس اخلي العجينه غنيه، يعني اخلي العجينه طعمها حلو. انا كده خلاص العجينه لمت معايا، هبدا اشوفها هي طريه بس لسه ما وصلتش للطراوه اللي انا عايزاها. هبدا اشغلها، مش هستعجل واحط ميه، هبدا اشغلها على الرخامه. العجينه بتقطع، الجلوتين لسه ما اشتغلش، هبدا اشغلها على الرخامه لغايه ما العجينه معايا تبقى زي ما هتشوفوها دلوقتي. هنا حطيت لها حبه ميه، حوالي حطيت لها معلقتين ميه، وهقول لكم خدنا قد ايه ميه في العجينه كلها. خلاص كده العجينه مظبوط. هنا بقول لكم انا خدت ايه، كنت ماليه الكوبايه دي الا معلقه، خدت كميه الميه دي، يعني خدت تلتين كمان، يعني خدت نص كوبايه زائد معلقتين ميه. يبقى خدت كل معيار السوائل كوبايتين ونص زائد معلقتين. هنا معايا المعلقتين الزيت اللي انا شايلاهم وهدخلهم في الاخر، ما بحطهمش غير في الاخر خالص لما العجينه تشتغل والجلوتين بتاعها يشتغل ويبقى فيها المطه. خلاص في الحاله دي وانا بشدها كده وبتمط وعرفت العجينه ممتازه، هبدا ادخل معلقتين الزيت. ايه فايدتهم اللي انا بحطهم في الاخر؟ بيخلي العجينه زي ما انت شفتيها في اول الفيديو كده هشه وقطنيه، والعجينه كانها مورقه من جوه. ماشي. هبدأ وانا بعجن كده هلاقي العجينة تتقطع معايا، ولا يهمك هتبدأي تعجني تاني. هنا بوريكم اتقطعت معايا ازاي. هعجنها تاني لغاية ما هتلم وتاخد الشكل المطلوب. العجينة ايه يا امان؟ العجينة طرية مش بتلزق في الايد. العجينة طرية بس مش بتلزق في الايد. شفتوا زي ما بمسكها ازاي طرية ازاي، بس مش بتلزق في الايد.
هحطها في البوله. انا بقول لكم بتعلم بصباعي على طول اول ما بحطها. هحطها في البوله واغطيها واسيبها تخمر لغايه ما تضاعف حجمها. مش عايزه اشم ريحه الخميره ومش عايزاها تخمر زياده عن كده ويبقى التخمير اوفر. لو اتخمرت زياده عن اللزوم هتهبط اول ما تخش في الفرن تستوي. خلاص كده مظبوط. هنا بديل للبن، كوبايه اللبن اللي انت حطيتيها في الاول بديلها اللي انا احط علبه زبادي، او اللي هو بيسموه في الدول المغرب ولبنان حاجة زي كده الياغورت. بديل كوباية الحليب أو اللبن هنحط علبة زبادي أو الياغورت. يا رب أكون بقول اسمها صح أصلا. أبقى أنا مش عندي زبادي أو عندي لبن، هحط لبن رايب، أعجن بلبن رايب. هحط المية بتاعت الجبنة هعجن بيها بديلها برضك. بديلها اللبن القاطع، المية اللي بتطلع منه أو اللبن نفسه أضربه وأنعمه وأعجن بيه. ما عنديش اي حاجه من دي هعجن بميه. انا كل اللي انا عملته اللي انا قسمت العجينه لنصين عشان الرخامه معايا صغنطوطه، فاقسم العجينه معايا لنصين. وهبدا اشوفه هعمل ايه. اعملها بشكل اللي انتوا هتشوفوا دوت، الشكل اللي هو المستطيل. وهبدا اللي انا هتشوفوا كده. انا هنا برش رشه دقيق عشان اتاكد العجينه مش هتلزق معايا. انا مش عايزه العجينه تلزق معايا او اجي اشيلها بعد ما اقطعها او اشكلها او بعد ما افردها الشكل اللي انا عايزاه الاقيها بتلزق. يعني وانا بنقلها كده الاقيها بتلزق، الاقي العجينه لزقت في الرخامه. لا، فانا برش رشه دقيق خفيفه جدا وبعد كده ممكن انفضها. وبرضك من فوق ممكن رشه خفيفه وبنفضها. رشه خفيفه يا جماعه، ما تكتريش الدقيق عشان العجينه مظبوطه ومش عايزين نحط دقيق زياده. السمك سمك رقيق اكني السمك في رغيف العيش، كاني بعمل عيش فينو. شفت لما باجي اعمل في رغيف العيش فينو سمكه بيبقى ايه؟ هو سمك زيه او ارفع سنتوطه، يعني سنه زنطوطه، السمك اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. هنا هبدا اقسمها بالسكينه. خلاص عرفنا كده بديل اللبن اللي انا حطيته. ما عنديش اي حاجه من الزبادي او اللبن القاطع او الميه بتاعه الجبنه الشرشه او اللهم صل عليك يا نبي عليه الصلاه والسلام، اي حاجه من دي. هعجن بميه او ممكن كمان احط مع الميه عشان اعزز الطعم لبن بودر. يعني احط مع الميه معلقتين لبن بودر. هنا انا هعمل الباتيه حجم الكبير اللي انتوا شفتوه في اول فيديو. انا عملت حجم زنطوط وعملت حجم كبير. هنا الباتيه الحجم الكبير فردت المربعة وقسمتها 2. يعني قسمت على شكل اللي يعني عملتهم مربعين مش 3. طبعا لو وصلتي هنا معايا للفيديو ما تنسيش تعملي لايك وتفعلي الجرس وتشيري الفيديو عشان اكبر عدد يستفاد. الحلقات المعجنات دي يا جماعه والله انا بعتبرها حلقات من ذهب، مفيده جدا. اتمنى من الله عز وجل ان يرزقني القبول واكون بقدم حاجه تنفعكم وتستفادوا منها ولو بمعلومه بسيطه. اللهم صل عليك يا نبي. هنا ببدأ أوزع الجبنة. وزعت الجبنة كده. الجبنة دي جبنة صفرة مخلوطة بحتة جبنة اسطنبولي على قرن شطة متفتفت صغنطوط على زيتون أنا حطاه. هو عامة الجبنة دي اسمها جبنة سلطة، أنا جايباها من سوبر ماركت. بيكون هو حاطط لي كمان حتت كمان جبنة رومي فيها. بوزع بقى حسب ما انت بتحبي، كتير الحشو قليل بتبداي توزعي. والزيتون معاه بيظبط الطعم لان هي نسبه الحدوقيه فيها قليله، فالزيتون معاه بيظبط الطعم. وببدا الفهم على شكل هول. ببدا الفه على شكل هول. طبعا بعد ما بلفه على شكل هول بسيبه يخمر تخميره تانية. يبقى اول تخميره عشان يضاعف حجمه قبل ما اشكله. تاني تخميره بعد ما بلفه هول بسيبه يضاعف حجمه، بس ما تبالغيش في التخمير. او بلغتي في التخمير وسبتيه على قوي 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 هتيجي تدخليه الفرن هيهبط تاني ولا اكن اي حاجه. هنا بقول لكم شكله هو ايه. بظبطه طبعا على الرخامه بايديا وببدا ارصه في الصينيه. بعمل واحده تانية. انا في دماغي طبعا الكاميرا جايباه، ما بكون بشتغل ببقى مش شايفه قدامي ببقى عيني في الشغل اللي انا فيه مش باصه في الكاميرا، بس ببدا يعني باخد ساعات بالي الحمد لله يعني كده وببدا اظبط الدنيا معاكم. انا طبعا ما خدتش بالي اللي انا اللي التانية ما بانتش. المهم اللي هو يعني اللفة واضحة اكيد باينة معاكم. بتبدأي تلفوها كده وتظبطي من الجوانب زي ما انا بظبط كده. الحمد لله هنا بانت.
وبظبط من الجوانب. وبتقفلي القفله من تحت كده في العجين، ممكن تحطيها كده وممكن تقفلي. الاحجام الكبيره دي انا ما قفلتهاش وبرضك ما اتفتحتش، هتشوفوها في الفيديو ان كنتوا ما خدتوش بالكم في بدايه الفيديو، شوفوها في نهايه الفيديو. انا عامله الحجم الكبير ده ما قفلتوش، ما قفلتش العجين في بعضه، اكتفيت اللي انا بلفه وخلاص وما اتقفلش في بعضه، ورغم كده ما فتحش. العجينه مظبوطه ما شاء الله، مخدومه حلو. اهم حاجه اساس نجاح العجينه بعد ما تسمي باسم ربنا عز وجل، اللي انت يعني تخدميها حلو، اعجنيها حلو جدا جدا وانت شغاله فيها. طبعا هنا عملت نص العجينه التانية وفردتها، وهنا بقى هعمل مقاسات صغنطوطه باتيه، يعني ما هوش برضك صغنطوط خالص، يعني متوسط. هعملها على تالت، هعمل مربعات على تالت، واعمل نفس التكنيك اللي انا عملته، اللي انا هبدأ احط الحشو وافرد. انا حبيت اعرفكم ممكن تعملوها على 3 او تعملوا على 2. انا بالنسبه لي الاحسن ان انا اعملها على 3. هتدي اولا كميه معاكي محترمه، تاني حاجه اللي مع الولاد مش هيبقى الحجم كبير معاهم في اللانش بوكس، الحجم ده حلو معاهم جدا. عامة الطريقة دي سهلة جدا ما شاء الله، مش هتاخد معاكي وقت. هنا بقى بقول لكم بقفلها ازاي، بقفلها في العجين وببدا اظبطها على الرخامه. انا طبعا كنت فاكره اللي الكاميرا جايباها، ببدا اظبطها على الرخامه زي ما انتم شايفين كده، بلمها من الجوانب وبظبطها، بلفها رول على الرخامه. هعمل تاني معاكم برضك وهتشوفوا هنا، بوريكم بفردها بقى تاني بايديا، اديها طول كده وافرد السمك لانها سميكه. بفردها بقى وابدا يعني، وبعد ما بقطعها كده تحسي ان هي فيها سمك سنه، لا افردي السمك ده سنه، وابدأي اعملي الحشو واضغطي زي ما انا بعمل كده ولفي شكل رول. ما فيهاش اي حاجه وسهله جدا. طبعا ما ننساش اللي احنا ندعي لاخواتنا في فلسطين وفي كل الدول العربيه، ربنا ينصر الاسلام ويعز المسلمين، كل الدول المستضعفه. اسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يعني يرمي عنهم وأن يثبتهم وأن يزلزل أقدام الصهاينة واليهود وكل من يعادي الإسلام والمسلمين، أن يزلزل الأرض من تحت أرجلهم. اللهم آمين. اللهم ثبت المسلمين يا رب، اللهم ثبتهم واجعل يا رب، اجعل هقول يعني والله بجد لساني عجز. يعني أهم حاجة يكثفوا الدعاء بيهم، احنا لا نملك سوى الدعاء. يعني زي ما انتم عارفين احنا لا نملك سوى الدعاء. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن ينصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم افتح عليهم فتح من عندك. اللهم ارسل عليهم جنودا، يعني يكون يا رب كده لهم عون كما أرسلت جنودك في بدر. اللهم ارسل جنودك يا رب. اللهم ثبت أقدامهم يا رب، اللهم ثبت أقدامهم واربط على قلوب الأمهات وتقبل شهدائهم عندك في الجنة يا رب، اللهم آمين. هنا العجينة زي ما بقول لكم، انا حاولت والله اللي انا يعني، هي قناة طبخ طبعا، بس ده ما يمنعش ان احنا ندعي لاهلنا واخواتنا في فلسطين وفي سوريا وفي كل دولة يعني المسلمين فيها مستضعفين. ما اوعي تنسيهم في دعائك في الصلاة. ده ابسط حاجة، ابسط حاجة اللي انت تدعي لهم، يعني ده اقل حاجة، ويعني هنقول اقل جهد نعمله. هنا العجينة زي ما انتم شايفين كده هشة وباين ما شاء الله اللي هي مورقة من جوه وعاملة طبقات. العجينة دي يعني رهيبة جدا فعلا، وحشوها حلو جدا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. العجينة ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده مورقة وحلوة، بتخش على أعلى درجة في الفرن، بكون محققة الحرارة قبل ما تخش رف أوسط. ممكن من حرارة الفرن تاخد اللون من فوق كده زي ما اللي هو الباتيه التاني، لا دوت أنا فتحت له الشواية خد لون. أما اللي الناحية التانية ما فتحتش الشواية. أنا بقطع لكم بوريكم قد إيه هو هاشش ومورق، مش عبارة عن عجين ملكوم جوا بعضه، لا عجينة هشة مورقة، يعني طعمها هتحبيه وانت بتاكلي. ما شاء الله لا قوة إلا بالله، هشش جدا جدا. اللي قبل ما ادخله الفرن رشيته ببخاخة مية بسكر دوت، ما فتحتش عليه الفرن خالص،
ده ما فتحتش عليه الفرن، قصدي الشواية يعني، اكتفيت بالحوار ده، دخلته تاني الصينية فكان الفرن سخن جدا فما فتحتش الشواية. اللون ده واخده من حرارة الفرن من غير ما افتح الشواية، لونه مظبوط من فوق ومن تحت. طبعا قبل ما ادخلهم الاتنين رشيت بخاخة مية بسكر، واول ما بيطلع برشه برضك ببخاخة مية بسكر، وبغطيه عشان يرد من حرارة الفرن. يا رب كل حاجة بعملها تكون نالت إعجابكم، اللهم ارزقنا القبول، اللهم اصلح ما بين إيديا وما بين إيديكم. والأول مرة يشوفني تاني أنا إيمان زهران من مطبخ إيمان زهران. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.